السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا معايا هاد la vidéo. اليوم غنحضر معكم معسلات البليغات، حلوة البليغات. بسم الله على بركة الله. عندي هنايا الجنجلان بعد ما غسلناه ونشفناه ونقيناه، هو ما تحمروهش البنات. عندي نص كيلو ونص كيلو ال force ديال الحلويات كتشوفوا. وبسم الله. عندي هنايا مسكه حره مدقوقه في شوية ديال الطحين force، عندي sachet الخمارات، عندي هنايا شوية النافع وحبه حلاوة، معلقه صغيرة معلقه صغيرة، عندي هنايا القرفه معلقه صغيرة، وعندي هنايا الزيت النباتية نص كاس، وعندي هنايا الصفر بيضة، ما قدت ليا كاميرا كنقاد فيها. عندي هنايا 3 المعلقات ديال الزبدة، عندي الزبدة نوعية جيدة البنات. رشيشه الملحة، ثم صافي كنعجنو كلشي البنات. اللي كيتفرج في هذا الفيديو ما ينساني من واحد ال like، الله يجازيكم بخير. والبنات اللي دخلوا عندي جدادات شكرا، ديروا like البنات وتفرجوا في الفيديو حتى الاخر، الله يجازيكم بخير. صافي كنخلطوا هاد المكونات كاملين. ثم على هاد الشكل حتى كينسجم ليا كاع داك الطحين وداك الزنجلان مع الخليط. نسيت هنا ما قلت لكم شوية الخل، ديروها شي 3 المعالق كبار. الخل كيخلي هاد المعسلات هشاش. عندي هنايا كاس ديال الماء الزهر البنات، راه غنعجن بكاس الماء الزهر ونزيد مازال شوية الماء. انا عندي هذاك الروح ديال الماء الزهر، داك القطرات، درت قطرة هنايا ودرت فيها الماء. صافي كنعجنو البنات بحال هكا، كندلكوها هكايا، تكون العجينة شوية قاصحة، ما تكونش جارية بزاف باش ما تعذبكم في الخدمة، تقريبا بحال الشباكيه. نتوما راه غتشوفوا معايا. غنزيد مازال شوية الماء، درت كاس الماء الزهر، غنزيد مازال شي ربع ديال الماء الزهر. نتوما البنات عفوا شي ربع ديال كاس ديال الماء الزهر، ديال الماء عفوا، تديوش عليا. الوقيته فاش كان مونطي راه الليلة البنات كلشي ناعس تقريبا، راه كاينه شي 1:30 ديال الليل. صافي البنات كنجمعوا العجينة بحال هكا، هانتوما على هذا الشكل، ما تكونش بزاف قاصحة ما تكون عاوتاني جارية كما قلت لكم. هانتوما الشكل ديالها كيفاش كتجي. وصافي كندلكها. هانتوما بعد ما دلكتها البنات، درت فوق منها شي بلاستيكه ودلكتها. راه déjà حطيت هاد المعسلات في القناة عندي، هاد البليغات هادو déjà حطيتهم في القناة. انا غنخدم بهادي كتكون ساهله. نتوما بغيتي ديروا الجراره ديروها. انا غندير هاد القطعة هادي صافي، كنستمر بحال هكا. انتم البنات عندي هاد المغرفه هادي بالنسبة للبنات المبتدئات، الا بغاو يديروا بحال هكا يديروا. انتم على هاد الشكل بغاو يخدموها بيديهم، يخشيها صبعهم تمايا في الوسط. ويلاقي هادوك الجنيبات. راه ساهله. صافي البنات، الا بغيتو ديروا بحال هكا ديروه. صافي البنات بحال هكا نستمروا حتى كنساليو الكمية كاملة اللي عندي. راه ساهلين. صافي البنات نديرو الزيت، هي الزيت كتسخن. بعد ما سخنت الزيت كنلوحوهم يتحمروا على هذا الشكل. استسمح البنات على الصورة حيت شديت التليفون بواحد اليد وخدامه بواحد اليد، داكشي علاش. نتوما بعد ما طابو كنديروهم في العسل. صافي البنات كنعسلوهم بحال ما هكا وعندي اللوز بعد ما درته في الماء وفسخته وقليته في الزيت، انا غنديرو في الوسط ديالهم. ما صورتوش معكم حيت déjà عندي في القناة، اللي بغى طريقه ديالهم يمشي للقناة، قلب في القناة راه كاينه. صافي البنات كنصفيهم وها هما واجدين. كيفاش كيكونوا هشاش زوينين ومقرمشين، ما نقولش لكم كيكونوا رائعين. وشكرا البنات على الدعم ديالكم للقناة وعلى les likes وعلى الاشتراك. شكرا. اللي باقي ما اشتركت تشترك في القناة. والى اللقاء الى الحلقة المقبلة.